تحياتي لكم يا احلى المتابعين. واليوم عندنا لعبه كلش حلو وراح ينال اعجابكم. نقول لكم اول شيء اشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد عن عبد الصمد العراقي. هذا قناتي الثاني، قناتي الاول واصل 120 الف مشترك، هذا قناتي الثاني واصل 10,000 مشترك، ما بقى شيء نطب 11,000 مشترك. ونقول بلش بسم الله. حيدر وكرار، هذا الخط، تشوفون هذا الخط؟ هذا الخط، وكل واحد عنده ضربتين على هذا الخط، اللي يجيبه عدل 100% هو الفايز. يلا حيدر. ونلبي له الطلب اللي يريده. تمام؟ نقول يلا حيدر، بلش حيدر. واحد، بلش كرار على الخط. الله اكبر، كرار اقرب. كرار انت هسه عندك نقطة وانت صفر. بلش حيدر، خسرت. بلش يا كرار. كرار فايز، عنده ضربتين واقف، وحيدر عنده ضربة وواحد خسران، واقرب ضربة عنده كرار وهو هذا. كرار انت الفايز. راح نلبي طلب كرار ونقول بسم الله، بس لا يفاجئنا بشغلات وما نقدر نسويها. نقول بلش يا كرار. اولا فرغ المسبح. لا، كل شيء. ولا نسبح. كل شيء. لا لا حيدر، وقف وقف. نسبح بعدين. كل شيء توقع تطلب. حيدر يشط من فوق او حيدر ما يسبح، بس ما تفرغ المسبح والساعة 1 ظهر ودرجة الحرارة تقريبا واصل إلى 40، 40، 39، 40 درجة الحرارة. قولوا لي درجة الحرارة ايش قد عندكم، وانت من يا محافظة شاهدت هذا الفيديو. ونقول استمر حيدر. كرار، كرار ايش بيك؟ تفرغ المسبح شني؟ نسبح بعدين. ما تقول. نحن قلنا نلبي طلب الفايز. حقك كلامك. شو تريد؟ افرغ المسبح. حيدر بلش فرغ المسبح. بسم الله والصلاة على رسول الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب نتمنى من عندك انت وتشاهد الفيديو ان تشترك بالقناة. هاي فتحت البوري، تقصه البوري، تقصه من النص حتى بساع تفرغ المسبح. اولا، ثانيا تخلي طفل عمره ال 12 ل 14 سنة ل 18 سنة ايضا يصير شباب، يعني عوف الاطفال نرجي للشباب. واربعة من الاركان يضربون المسبح بهاي الشكل. شوف المي، شوف المي يصير كله يصير امواج. يلا حيدر بلش يا حيدر، يلا يا حيدر افتح يا حيدر. انت وتشاهد الفيديو اشترك بالقناة رحمة على والديك، وقل لي الفيديو انطلق من مدينة الموصل وين وصل؟ وين وصل؟ عبر العراق لو بعد، لو الفيديو بعد له بالموصل هذا يفتر ما طلع خارج الموصل. يلا كرار، كرار افتح مقادي. كرار افتح هاي، افتح هاي كرار، هاي او هاي، ايه افتح هاي. لا لا افتح بالعكس، ايه افتحها. تمام، شيل العربانه كرار، شيل العربانه، افتحها كرار. واخيرا اجانا البطل كيان. البطل شو درت كيان؟ كيان قاعد يقول لنا ليش تفرغ الماي. كيان لعبنا تحدي، حيدر وكرار لعبوا تحدي وكرار فاز وقال لازم نفرغ الماي. تساعدهم تفرغ الماي؟ بلش يا كيان البطل، يلا يا كيان. وبلشنا قمنا نفرغ المسبح. شوف قوة الماي، اللهم صل على محمد وآل محمد. الماطور غرق، الماطور غرق يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، الماطور غرق. بدينا وبلشنا نفرغ المسبح وشاهدوا قوة الماي. هنا شلال، هنا شلال، شلال، شلال علي بقى هنا، لك هنا. الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هو افضل طريقه بهاي الطريقة تفرغ المسبح، والتحدي كرار فاز بالتحدي ولازم ننفذ التحدي. والطوبات كلها راحن، والطوبات كلها قامت تروح خارج البيت. اوقف اوقف الطوبات، يلا يلا فرغ ما لك علاقة. بلش بلش بالسرعة، بلش يا العزيز الغالي. كيان يشمر الكرات من داخل المسبح الى خارج المسبح، وهو اجمل شيء من تفرغ المسبح، اجمل شيء عندنا من تفرغ المسبح تتونس كلش، وخاصة كيان. ونتمنى من الكل الف رحمة على والديك والف رحمة على والديك. بوجودكم. هذا حسابي الثاني، وصلنا 10,000 مشترك، نتمنى نوصل 100,000 مشترك. قناتي الأول واصل 120,000 مشترك، وهذا هو قناتي الثاني واصل 10,000 مشترك، نتمنى نوصل 20,000 مشترك بوجودكم يا أحلى ناس. واكتب لي بالتعليق أنت من يا محافظة شاهدت هذا الفيديو. هذا الفيديو انطلق من مدينة الموصل، ونريد من الكل بدون استثناء ان يعلق وان يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد مع حيدر وكرار وكيان المشهور. طبعا كيان عنده فيديوهات على التيك توك، حسابنا على التيك توك هذا ثاني حساب ينحضر على التيك توك. عندنا كيان عنده مقاطع على التيك توك كلها توصل الى 6 الى 7 مليون مشاهد، وعندك الاف المشتركين. كيان ايش رايك كيان؟ كيان ايش رايك فرغنا المذبح؟ شنو امنيتك الاخيرة كيان؟ كيان الامنية مالتك شني؟ انت تتونس من فرغ المذبح؟ بس باوع لي، بس باوع لي بعد قلبي يا ابو يحب المي. هذا بطه مال المي، هذا شو اسمه؟ بطل المي. شو اسمه حيدر؟ هذا شو اسمه؟ بطل المي. كرار هذا شو اسمه؟ بطل المي. يا بعد الكل يعرفون هذا بطه مال المي. يلا يا بعد قلبي حيدر وكرار تعالوا لي جاي، تعالوا لي جاي حيدر وكرار، تعالوا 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 تعالوا. اقعد هنا كرار، اقعد هنا حيدر. بسم الله. حيدر عندي 3 ضربات، تتوقع 3 يوقف؟ لو 2 يوقف؟ لو 1 يوقف؟ راح اضربه بهاي الشكل. تتوقع كم ضربة، كم ضربة راح يوقف؟ كله 3 ضربات يوقف. كرار ضربتين، وانا حقول بسم الله. الضربة الأولى صحيح، الضربة الثانية خسرت، الضربة الثانية والله العظيم كنت متوقع حيدر يفوز وانت تخسر، بس صارت انت الفايز وحيدر هو الخسر. اطلب واتمنى يا العزيز والغالي. يلا يا العزيز. طلب. شنو طلبك؟ حيدر بحري. حيدر بوحده يشيل المذبح. إيه؟ يحطه هنا. يعني ما يترسى مي. لا. حطه هنا. يصفطه. ايه. وانت؟ انا في الجو مع السلامة. الله وياك، الله وياك، الله وياك، والقلب داعي لك، والله ما كنت متوقع هاي الحركة. يلا يلا امام المتابعين بلش، هذا انت اللي جبته لنفسك.